Guys شفت وحده كثير حلوة، شعراتها شقر، باينة بتشبه شاكيرا. تعال نسال شو سر جمالها. كثير محمس. Hi، معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. شو بساعدك؟ بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ لفتي لي نظري اسم الله، وهالشعر الحلو. Merci merci، طيبة قلبي، رحابة صدري، كل شيء من جوا حلو بيطلع لبرا. Wow wow guys، شو هالجواب الخطير. ما بدي اسالك سؤال، عامل شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ شوية fillers لأنه عندي case بوجهي واسناني بس. فيني اعرف ال price قد ايه؟ 200 دولار fillers واسناني 3000. Wow wow، اسم الله، انت كثير حلوة اصلا، مرسومه رسم. بدي اسالك بعد سؤال، انت مع عمليات التجميل ولا ضد؟ وشو بتعطي نصيحة لكل امراة لتحافظ على جمالها مثلك اسم الله؟ أكيد إذا الشخص قادر يتقبل حاله ما يعمل، أما إذا عنده شيء يعمل. شو النصيحة هيك كحياتك انت بتحبي تعطي نصيحة لكل يحبوا بنت؟ حالهم، بدي كل البنات يحبوا حالهم، كلهم حلوين. Wow guys، كثير مهضوم اسم الله. بدي بعد اقول لك شغله، شو هالتاتو؟ على شو بيرمزوا اسم الله؟ كثير حلوين. تاتو إلها شيء. فيني على أعرف؟ صدري في حرية. Okay. وعلى خصري في شمس بتشرق. وانت القمر اسم الله. فينا انا بس فتلي اسم الله، ليك جسمك شو حلو اسم الله. بعد بدي اسالك سؤال، شو بتحبي اكثر شيء بوجهك او بحالك؟ بحالي؟ شو هو؟ فينا نعرف؟ ما عرفته بعد؟ انا صراحة ببين جسمك. راح لازم تكون عرفته. يعني جسمك. Guys كثير حلو اصلا، مرسومه رسم انت. بدي اقول لك اول شيء thank you كثير لإلك، اسم الله لفتي لي نظري من بعيد، قمر. فكرتك شاكيرا على فكرة من بعيد، شعرك هالكله. بدي اقول لك thank you كثير و nice to meet you. Welcome. Bye bye.